طلع. البث. هسه ديصور، ارجع ارجع. خلي ارجع. يشوفون ارجع. البث، خلي يشوفونه، خلي يشوفون البث. حاطين هنا صحتنا جيده، الحمد لله وشكر، ما بينا كل شيء. تبيك شيء؟ والله كل شيء ما بينا. كل شيء ما بينا، صحتنا جيده، وحاطين هنا مثل الحواوين، لا مي ولا كل شيء، ونقول لهم تعالوا جيبوا لنا مي، يقول مشكلتكم هذه. جيت من فوق روح. جيت روحوا. جيت من فوق روح. خلي يقول. يجون يشوف منو مسؤول خليه الازمه، محافظ، من هو مدير صحه، خلي يجي يشوف هذا الحجر مالهم، لا مي ولا كل شيء عندنا. علاجات يجيبون لنا كلهن حبوب ب 1000 دينار، وكلهن يعطونا فد نعطي واحده، حتى ما نعرف ماليش، نقول لهم ماليش، يقول اخذوهم وسكتوا. هذا مو وضع هذا. عمي طلعونا على مسؤوليتنا. متاجره بالبيت نحجرنا. متاجره بالدم العراقي، من خرب هيج حياه، من خرب هيج عيشه. حاطين هنا شنو حاطين هنا؟ ماكو مي، نصب على هسه نريد نغسل ماكو، نريد نروح تكرمون تواليت ماكو مي، نقول له يقول مشكلتكم هذه. خليه يجي يشوف السيد المحافظ، خليه يجي يشوف مدير صحه. هسه بس ساعه، اعطيه ساعه، اعطيه ساعه والتاريخ، اعطيه ساعه والتاريخ، حتى خاف يقول قديمه. هسه الساعة 7:30. أقول لك تعال يوم جيب لنا الأحد 7 يوليو. اقول له تعال جيب لنا مي، يقول لي مشكلتك روح افتح الباب هناك وشيت روح بيتكم.